من وحي آية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. إن سورة الفاتحة من الحمد لله إلى قوله تعالى مالك يوم الدين إقرار بصفات الله المستلزمة لإياك نعبد وإياك نستعين. وهذا يعني أن معرفة صفات ربنا هو الطريق لإياك نعبد وإياك نستعين. فمن عرف الله بكماله عرف نقصان نفسه، قال إياك نعبد وإياك نستعين. ومن عرف الله بربوبيته عرف ضعف نفسه، قال إياك نعبد وإياك نستعين. ومن عرف الله برحمته عرف معنى الرجاء، وقال إياك نعبد وإياك نستعين. ومن عرف الله بأن له يوم الدين عرف معنى الخوف، وقال إياك نعبد وإياك نستعين. وهكذا انتقلت السورة من التعريف بالله إلى معرفة الإنسان بنفسه بأنه عابد وأنه عاجز. تبدأ السورة بالحديث عن الله، ثم فجأة تنتقل للحديث معه من الذكر الحمد لله إلى القرب والمخاطبة إياك نعبد وإياك نستعين، حيث يتحول الخطاب من الحديث عن الله إلى الوقوف بين يديه. تحول يصنع علاقة لا مجرد كلام. لم نعد نتحدث عنه، بل صرنا معه. فما إن يطمئن القلب حتى يسقط الحجاب، أو هي عودة النفس من الغيب إلى الحضور من فيض الإدراك، مخاطبة إياك نعبد، سائلة إياك نستعين، تعبيرا لمن كشف للنفس من حقيقة في لحظة تجل إيمانية قدم فيها الله بكلمة إياك عما تقتضيه هذه اللحظة من شعور العبادة وطلب الاستعانة، تعبيرا لمن كشف للنفس من توحيد ألوهيته فلم يرى غيره. فقد ظهر للعيان توحيد ربوبيته في بداية السورة بصورة لا يبقى في قلب عاقل التوجه لغيره في ألوهيته. إياك نعبد وإياك نستعين. وهكذا فإن الإقرار بالتوحيد جاء مبنيا على التعريف بالله. من لم يعرف لم يصل إلى الحقيقة الكبرى. قال بعض السلف الفاتحة سر القرآن، وسر الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين. وبعد هذه المقدمة لسياق آية إياك نعبد وإياك نستعين نأتي إلى سؤال الحلقة: لماذا جمعت الفاتحة بين العبادة والاستعانة في آية واحدة؟ إياك نعبد وإياك نستعين. يظن البعض أن كلمة العبادة تعني الشعائر كالصلاة والحج فقط، وذلك لأن هذه الشعائر يعبر عنها بالعبادات في الفقه، ولكن في الحقيقة العبادة لها معنى أوسع من الشعائر. فالعبادة في أصل معناها تدل على الذلة، أي أن العبادة المقصود بها التذلل أو الخضوع. ويرى المفسرون أنها أتت بمعان في القرآن بمعنى الطاعة والدعاء والتوحيد. دعونا نتدبر أولا في دلالة هذه العبادة من خلال مقارنتها بدلالة العبودية حتى نصل إلى معنى دقيق لكلمة العبادة، رغم أن الكثير يستخدم الكلمتين بنفس المعنى، لكن في الحقيقة الفرق الدلالي بينهما فرق مقصود، وليس الأمر مجرد تنويع لفظي. السؤال هنا: ما الفرق بين دلالة العبادة ودلالة العبودية؟ لنبدأ في فهم دلالة العبودية. ما هي العبودية؟
عندما نتحدث عن العبودية في علاقتها بالله، فنحن نتحدث عن حقيقة كونية عامة، عن علاقة الرب بمخلوقاته، وهو سيد هذا الكون كله. فلا أحد يخرج عن هذه العبودية، لا مؤمن ولا كافر كما ذكرنا في الحلقة السابقة، ولا إنسان ولا غيره من المخلوقات. لننظر إلى أنفسنا، نحن لا نملك إرادة في كثير مما يجري في أجسادنا، ولا نملك اختيارا في كثير مما يقع علينا في حياتنا، فهذه في الحقيقة عبودية كونية. فمن هذه الجهة نحن خاضعون. يمكن أن نسمي هذا الخضوع خضوع اضطراري، أي ليس اختياريا، وهذا يعني أن هناك خضوعا اضطراريا نصف به العبودية، وهناك خضوعا اختياريا نصفه بماذا؟ أظن الجواب واضح. إذا قلنا العبودية الكونية تعني أننا خاضعون ومقهورون أيضا، لكن هذا القهر ليس قهر إذلال ولا امتهان، وإنما هو قهر كوني قائم على الربوبية، قهر تدبير وسلطان، لا قهر ظلم وعدوان. فلا أحد يستطيع أن يخرج عن سلطانه ولا أن يفلت من قدرته، وهذا لأنه رب العالمين. وهذا يوضح أن دلالة العبودية تتعلق بمفهوم الربوبية التي تتعلق بالسيادة العظمى. وإن كانت العبودية تتعلق بمفهوم الربوبية، فالعبادة التي سنتناولها بعد قليل تتعلق بماذا؟ سنجيب بعد قليل. وقد جاءت كلمة عباد من العبودية التي تشمل الجميع في آيات كثيرة، منها قوله تعالى: وهو القاهر فوق عباده أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. فكلمة عباد في الآيات تشمل المؤمن والكافر كما رأينا في هذه الآيات. وإذا تدبرنا هذه الآيات نجد أن الله عز وجل نسب المؤمن والكافر إلى نفسه بقوله عبادي وعباده، لأن كما قلت أن العبودية لله ليست عبودية قهر وإذلال، فهي عبودية تحمل معنى الربوبية من رحمة وشفقة. ويدل على هذه الرحمة قوله تعالى: يا حسرة على العباد لا يرضى لعباده الكفر يا عبادي فاتقون ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. وفي الآية الأخيرة نجد أن كلمة العبيد هي الأقرب من حيث اللغة إلى معنى العبودية، لكن الله سبحانه وتعالى لم يخاطب الناس بكلمة العبيد في الغالب، وإنما خاطبهم بلفظ العباد، وذلك تكريما لبني آدم، تكريما لإنسانيتهم، لأنهم أهل خطاب وفهم واختيار، وهذا تكريم للنوع الإنساني في ذاته، لا لحال الإنسان ولا لسلوكه. طيب، لماذا استخدم الله كلمة العبيد في هذه الآية؟ في الحقيقة كلمة عبيد لم ترد في القرآن إلا في سياق واحد محدد، وهو سياق نفي الظلم عن الله سبحانه وتعالى، وهذا لدقة التعبير القرآني، لأن كلمة العبيد في سياق نفي الظلم بدل من كلمة العباد توحي بتمام الملك والقدرة للسيد في مقابل كلمة العبيد. فإذا نفي الظلم مع كمال الملك والقدرة كان النفي أبلغ وأقوى، ولهذا جاءت هذه الكلمة في مثل قوله تعالى: وأن الله ليس بظلام للعبيد، وقوله: وما ربك بظلام للعبيد، لتأكيد أن الله مع كمال قدرته وتمام ملكه منزه عن الظلم كله. ومن هنا عرفنا معنى العبودية. إذن على ماذا تدل كلمة العبادة؟ ففي حين أن العبودية خضوع اضطراري لأنها وصف وجودي كما ذكرنا، فالعبادة خضوع اختياري، أي فعل اختياري وتوجه إيماني. لذا أمرنا الله بها في قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه. ومن خلال إياك نعبد نجد أن العبادة هي التعبير الظاهر لما وجده المسلم في الباطن، فعندما ذكر كمال الله في الحمد وربوبيته المطلقة في رب العالمين ورحمة الواسعة في الرحمن الرحيم وأن له يوم القضاء في مالك يوم الدين، من الطبيعي أن يجد المؤمن في نفسه خضوعا مطلقا لربه في قوله إياك نعبد. فمعرفة الله تورث عبادته، فمن لم يعرف لم يصل. إن العبادة أو الخضوع المطلق الاختياري هو المعنى الحقيقي للإقرار بالألوهية، خصوصا لو عرفنا أن كلمة الإله تعني المعبود في أصلها اللغوي، وهذا يعني أن هناك علاقة بين العبادة والألوهية تمثل علاقة بين العبد والإله، وهذا يذكرنا بالعلاقة بين العبد وربه في العبودية. يتضح هنا أن العبادة تتعلق بالألوهية في حين أن العبودية تتعلق بالربوبية. وفي الحقيقة عبارة إياك نعبد تشبه عبارة أشهد أن لا إله إلا الله في الإقرار بالتوحيد، وذلك لأننا بدلا من أن نقول نعبدك قلنا إياك نعبد، وتقديم إياك هنا تعني أننا لا نعبد إلا إياك، وهذا فرق بين نعبدك وإياك نعبد، لأن كلمة نعبدك يمكن أن توعي بأننا يمكن أن نعبدك ونعبد غيرك، أما عبارة إياك نعبد ففيها الإقرار بالتوحيد في حصر هذه العبادة في الله. وهذا نفس الشيء في قولنا لا إله إلا الله، ففيها الإقرار بالتوحيد في حصر الألوهية في الله. إذن هناك علاقة بين العبارتين في الإقرار بالتوحيد. وتعالوا نرى تقديم إياك على فعل نعبد من ناحية شعورية بعد تمكن تعريف الله في الوعي، فهذا التقديم يوحي بالتوجه القلبي القوي والشعور الإيماني العالي نحو الله سبحانه بعد ذكر معرفته، فلا تتقدم حتى النفس عليه، فالله قبل كل شيء. وكل من يتوجه خالصا إلى الله بالعبادة يوصف بالعباد، ويعرف الفرق بين العباد انتسابا للعبودية وبين العباد انتسابا للعبادة من خلال السياق القرآني. وفيما يختص بالعبادة يظهر في قوله تعالى الله لطيف بعباده يقبل التوبة عن عباده قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ذلك الذي يبشر الله عباده. ويقول الله تعالى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وهو كثير في القرآن، والسياق في هذه الآيات تشير إلى الذين توجهوا إلى الله بالعبادة اختيارا، وهذا يعني أن كلمة عباد في القرآن أحيانا تشير إلى ما يتعلق بالعبودية، والكثير منها يشير إلى ما يتعلق بالعبادة، وهكذا فإن دلالة العبادة كخضوع اختياري والاختلاف بينها وبين العبودية كخضوع اضطراري. لكن ما هي طبيعة هذه العبادة أو ما حقيقة هذا الخضوع الاختياري؟ من خلال الآيات المتقدمة على إياك نعبد فالله يعبد لذاته الموصوفة بالكمال ولربوبيته التي أساسها الرحمة، وذلك في الحمد لله رب العالمين، ويعبد رجاء ثوابه وخوفا من عقابه من حساب يوم الدين، وذلك في مالك يوم الدين. والآيات توحي لنا أن عبادة الله تكون لذاته وتكون أيضا رجاء وخوفا، وعبادة الله رجاء وخوفا أمر يتعلق بالنفس البشرية يمكن أن نتحدث عنها في آية أخرى، لكن نريد أن نقف على معنى العبادة لذات الله بشكل خاص حتى نفهم حقيقة العبادة ونميزها عن العبودية أكثر. فمعرفة الله معرفة حقه تأخذ بمجامع القلب إلى أعلى مراتب المحبة،
وأعلى مراتب المحبة هي العبادة. فأنا أعبدك هي قمة شعور المحبة، وهي العبادة لذات المعبود يناله لكماله وجماله وجلاله، ولا يكون هذا إلا لمن يدان له بالوجود والحياة والإحسان. قال بعض العلماء أن العبادة تجمع غاية الحب بغاية الذل والخضوع. ولتأكيد معنى المحبة في العبادة، فكلمة الإله والتي تعني المعبود كما ذكرنا مشتقة من جذر لغوي يدخل في معانيه الوله، وهو التعلق وشدة المحبة. ولذلك كانت المحبة عنصر أصلي أو أصيلا في مفهوم الإله. لكن كيف تظهر هذه العبادة؟ أولا، العبادة بهذا المعنى تفترض تقرب العبد لمعبوده، وذلك ليعبر عن العاطفة التي تفيض بها نفسه. وهذا ما نلمسه عندما نشعر بعاطفة مع أي شخص آخر، فنحن نظهر ما بداخلنا بصورة حسية تعبيرا عما نشعر تجاهه. فكيف يكون هذا التعبير عن أعلى مرتبة في المحبة ولرب العالمين ذاته ولطبيعة هذه العلاقة الروحية؟ فالله لم يترك أمر التعبير عن محبة الإنسان للإنسان ليحددها بنفسه، لعلمه بضعفه ولعلمه بالطريقة التي يسكن ويطمئن بها قلب الإنسان وينشرح بها صدره، ولتتوافق مع فطرته أو طبيعته التي خلقها الله وهو أعلم بها. فطريقة العبادة ليست خاصة للعبد، ولكنها بين الله وعبده، وليست بين العبد ونفسه. وربما ما ورد في الحديث القدسي إشارة لهذا المعنى، عندما ذكر الله قول العبد إياك نعبد قال الله هذا بيني وبين عبدي. إن الارتباط بين العبادة والعبودية في جذر الكلمة عبد توحي بأن العبادة ليست مسارا روحيا منفصلا عن إطار العبودية يختار الإنسان كيفما يشاء. بعبارة أخرى، أن العبادة ليست تجربة ذاتية محضة. لذا شرع الله لنا الصلاة وبقية الشعائر والتي سميت بالعبادات لأنها تعبير عن العبادة في دلالة المحبة من الناحية الحسية كحركات الصلاة، ومن الناحية النفسية. وقد سميت صلاة لأن لحظة الصلة بين العبد وربه. إذن تظهر هذه العبادة من خلال ما حدده الله من طرق الوصول له كالصلاة والصيام والحج، ولنا وقفات معها إن شاء الله لتأكيد هذا المعنى في آيات أخرى. الأمر الثاني في سؤال كيف تظهر هذه العبادة؟ إن هذه العبادة تظهر في معنى التسليم المطلق لله. فبما أن العبادة تجمع غاية الحب بغاية الذل والخضوع، فلا يجد العبد في نفسه إلا تسليما مطلقا لمعبوده، معبرا عن هذا التسليم بقوله إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وهذا يقتضي إطاعة أوامر الله عن محبة ورضا، وهو التعبير الدقيق لمعنى الخضوع والتذلل في تعريف العبادة. وهذا المعنى نفسه هو ما ذهب إليه المفسرون في تعريف العبادة بالطاعة من خلال تفسير بعض الآيات التي وردت فيها كلمة العبادة. وبناء على معنى التسليم والطاعة في دلالة العبادة، يمكن أن نفهم قول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فهذا الواجب على كل مخلوق اتجاه خالقه. إن الارتباط بين العبادة والعبودية في جذر الكلمة عبد توحي بأن العبادة هنا هي الاستجابة الإيمانية للعبودية الكونية. وهذا يعني اختيار الإنسان أن يعيش هذه العبودية في صورة طاعة واعية ومحبة ملتزمة بمنهج الله. فالعبودية قدر الإنسان، والعبادة خياره، وبهذا الخيار يعرف المؤمن نفسه أمام الله. وإذا تأملنا الأمر وجدنا أن الإنسان لا يختار كونه عبدا، لكنه يختار كيف يكون هذا العبد، وهكذا. فالعبادة في دلالتها
هذه توحي بأنها موقف وجودي شامل وليست شعائر فقط، وذلك لما تحمله من معنى الخضوع القائم على المحبة. وبما أن العبادة تدل على الخضوع المطلق لله أو طاعته، فهذا الخضوع يقتضي أن يكون من خلال منهج وهو الدين ليسير عليه المؤمن تحقيقا لوظيفته على الأرض، كما تحدثنا في حلقة بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا طبيعي لأنه أعطي صلاحية للعمل في الأرض. فآية إياك نعبد توحي بتوحيد التوجه لله. ونصل الآن إلى وإياك نستعين. فإن كانت آية إياك نعبد تجيب على سؤال من أنت ولمن تتوجه، فعلى ماذا تجيب آية إياك نستعين؟